هيا bye. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم محمد من قناة محمد Games. طبعا اليوم شو لكم فيديو جديد. هذا الفيديو راح نلعب سكوتر و يلا. طبعا شباب خلص شحن. شوفوا شباب، تصوير بكرة ليلة شباب الزم. تمام، لنا وصلنا نهاية الفيديو، مع السلامة.